يا شايل نعش ابويا الساع دنا دنا. انزلوا قليلا ليش يا زينب؟ يردنا بناته يودعنا ويشبعان شوف منا. شالوا الجنازة للحياة بالأنويل والنار، وزينب تصيح يا الأبو بعدك تيتمنا، ونحن أيتامك يا أمير المؤمنين، ونحن على بابك في هذه اللحظات نلوذ بك بدموعنا. شالوا الجنازة للحد بالأنويل والنار، وزينب تصيح يا الأبو بعدك تيتمنا. ريض يا خويا بالنعاش يا أبا محمد الحسن، يا أبا عبد الله الحسين، تمهلوا قليلا ريضوا بنعش أمير المؤمنين. ريض يا خويا بالنعاش خلنا نود عنا، خل اليتامى تودعا وتبكي على الطبرة وعليا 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 جميعا وعليا وعليا. دارت يا خويا على النعوش وكلها اليتامى تحوم. زينب يا ويلي تحن وتنظره ودمع الجفين مسجوم. تقل يا الأبو يا علي صعبة تفارقنا هذا اليوم، بعدك يا ابويا يجرعنا الدهر من يمنته مرة وعليا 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 وعليا. تقل لها ضيمة يا علي توصيني بالايتام. أبا يا علي صعبة توصيني بالايتام، مو أنا يتيمة زينب، مو الحسن يتيم يابا، مو الحسين يتيم، صعبة توصيني بالايتام. تقل لها ضيمة يا علي توصيني بالايتام، وصية عظيمة على القلب وتتجدد الآلام. صعبة بعيني انظرك، اي والله صعبة، صعبة بعيني انظرك يا ابويا بالقبور تنام. والله اصعب موقف، اتكلم عن تجربة، اصعب موقف ان تنظر الى ابيك وهو في القبر. صعبة يا ابويا انظرها بقبرك تنام. ريت امي تحضر هالعزاء وما
جميعا والله صاحت تعال يا ام حسن تعالي وتشوف يا يمك جرى بحال الوالد. تتوجه الى امها تقول له يما يا ام حسن تعالي وشوف يا يما جرى بالوالي. ماذا تجيبها الزهراء بأبي وأمي بلسان الحال؟ تقول له يما يا زينب يا يما. ردت الزهراء يا بدمع سجاب وصاحت يا زينب أنا واقف على الباب انظر الوالية وانظر لصوايا ثم خرجوا بنعش أمير المؤمنين والجميع ينادي لا إله إلا الله محمد رسول الله. جميعا لا إله. شاركوا بتشييع نعش أمير المؤمنين لا إله محمد رسول